الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك هل أتاك هل أتاك هل أتاك حديث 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 غاشية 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 حديث الغاشية حديث الغاشية وجوه وجوه يومئذ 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 خاشعة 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 عاملة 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 ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تصلى نارا حامية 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 تسقى من عين عين آنية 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 ليس لهم طعام إلا من ضريع إلا من ضريع إلا من ضريع ليس لهم طعام إلا من ضريع إلا من ضريع